رغم ذلك على العموم الخطأ لمصلحة برشلونة. برافو نونو. شلونك؟ حلوة اللعبة؟ 2-1 السنة. يعني فوز برشلونة وفوز لا يابا، شوف مورينيو اكبر غلط مسويها هسه هو. ليش؟ يعني شوف هو حطك بنزيما رجل، يطلع بنزيما ينزل بيبي ويحطه برجله. بيبي اصلا يلعب بس دفاع. حبيبي انت شايف مالته شنو؟ دفاع. بس هو دفاع، شو يسوي دفاع؟ حتى انت تعلمني تعلم روحك كثير، يعني قاعد تتعايد عليه. هو مدرب يعرف يعني. ماكو مدرب يعرف يعني. تروح هي لعبه والله شو صار شو صار؟ حتى تكش تفهم والله. اطلع برا عشان هو الله احسن لي. ما عليك ما عليك. ما عليك احسن لي. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. وقف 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 وقف. شوف أول شيء لازم تحوله مفرد. سلاح لازم شو تحوله مفرد، أنت ما يخمط يعني تضرب تصلي على هدف متحرك، ما يصير طبعا. هدف متحرك شو يلا مو مشكلة، باوي. حوله هسه مفرد. بس دقيقة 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 صلي هسه. لا يابا مفرد، شو فهمك أنت تروح؟ هاي ايش سوى؟ تعال والله هذا مخبل من نعل على ابوك يا ابو ابوك يا ابو. شلون ابو شهاب؟ حبيبي شلونك حبيبي؟ مراتي. عفوا يا عمي. لا لا عادي، شلونك؟ ايش تسوي ما تسوي؟ والله بدي احسب حسابات للبناء هاي الجديدة. اشوف والله اشوف. شوف بس شوف بس تعطيني مجال يعني، تعطيني مجال. واقف خليني اخلص حسابات. تعطيني مجال، لا اله الا الله محمد رسول الله. جيب هذا القلم. شوف حبيبي. اي يلا. عندك هنا الزاوية 90، انحراف عندك بها 3 درجات، هاي ممكن تسوي لك كوارث في المستقبل، احتمال بنائك ينهدم هنا. زين بس خليني اكمل، اذا انهدم بنائك راح تشيل هاي المسؤولية على عاتقك، تفضل. هاك يلا شوف. يلا تفضل تفضل. زاوية 90، تدري اصلا جاز جابني. اي قاعد تبني، انت شنو قاعد جابني؟ غير بناء زاوية 90 اقول لك منحرفة 3 درجات. بابا جابني سلندر يعني اسطوانة يعني دائريه، يعني ما بيها زاوية 90. بس والله مو صوتك انت، مو صوتك، صوتي انا اللي قاعد اسمع اعلمكم انا. ابى تعرف. السلام عليكم شباب. وعليكم السلام ورحمة الله. عفوا ايدي شوي وسخة. لا عادي خير شكو. راديتر بدي اخربط شوية هاليومين. لا يا معود مبين اكيد، روح روح بس روح بس روح هناك، بس روح هسه هسه. ليش تاخذ المساعدة مال غير؟ بس روح شوف بس جرب. دا اقول لك الراديتر كيف جاب دوم عكس. مو هو بس ممكن تروح. يا معود المحرك يقوم. يابا روح وفضل. لا تسوي درباك ايدك. والله ابو شهاب اعطيها تشغيله حب يطريها. يا معود ابو جاسم ايش تحكي؟ يابا بس تشغل وبمسؤوليتي هو. ولا جاب المحرك. ما يقوم يا عيني. يابا الراديتر جاب ضوء معك شلاق الراديتر. زين اسمع كلامي، واذا ما ربحت تعال عاتبني. زين واذا ايش اخبطاني؟ ده بمسؤوليتي، ايش قلت لك؟ شغل يا عيني شغل يا حبيبي شغل. السلام عليكم شباب. وعليكم السلام حبيبي. شلونك؟ غازي شو تسوي تسوي؟ والله بدنا نسوي لنا لوحة جديدة في المعرض. والله اقف. شوف.